الا ما كنتيش عارف شنو واقع في المغرب في اخر 24 ساعه فريق مضيع عليك بزاف. داكشي علاش اجي نلخص لك اهم جوج اخبار اللي وقعت البارح، ونبداو بالالاف ديال الشباب المغاربه والمهاجرين الافارقه اللي حاولوا انهم يهجموا مجموعين باش يدخلوا لمدينه سبته بسبب حملات كبيره في مواقع التواصل الاجتماعي. هذا الهجوم جا من مورا الكارثه اللي وقعت نهار 30 يوليو 2026 اللي ماتوا فيه عشرات الشباب غارقين وخلقت ازمه سياسيه كبيره مع اسبانيا واوروبا والمغرب. باش الدوله ما تخليش هذا السيناريو الكارثي تعاود مره اخرى، دارت واحد الحمله استباقيه فين جابوا اعداد كبيره ديال الجدارميه والعسكر والقوات المساعده وداروا حزام امني كبير على الغابات اللي قريبه من سبته بحال بليونش والقصر الصغير، وخدموا حتى الهليكوبترات والباطويات ديال البحريه باش يراقبوا البحر. هذه الطريقه خلات البوليس يسبقوا المهاجرين قبل ما يوصلوا للحدود، وغتكونوا شفتوا حتى الشباب اللي تمنعهم انهم يسافروا فين قبل نهار 14 و15 في الشهر السلطات تبقات اجراءات باش انها تحبس اي دري ولا شاب شاكين فيه باغي يمشي لمدن الشمال بحال طنجه وتطوان والفنيدق. الطريقه باش طبقوا هادشي كانت واضحه، فين مثلا في مدينه فاس حبسوا الكيران اللي كتمشي للشمال في محطه بوجلود، وشفنا فيديو واضح ديال البوليس وهما كيمنعوا شباب من انهم يسافروا. ولكن من جهه ثانيه هذه الطريقه خلقت مشكل قانوني كبير، حيث الدستور في الفصل 24 كيعطي الحق لاي مغربي انه يتنقل بحريه في بلاده ويسافر فين ما بغى، وماشي منطقي وماشي قانوني ان السلطات تحل المشكل بمشكل ثاني وبانها تخالف القانون. عموما جا نهار 15 في الشهر وبصح جاو بزاف ديال الناس باغيين انهم يهاجروا لسبته، ولكن السلطات نجحت انها توقف اكثر من 140 مهاجر من الافارقه جنوب الصحراء ومعاهم غير جوج ديال المغاربه، وفي نفس الوقت شتتوا تجمعات اخرى فيها اكثر من 300 مهاجر افريقي كانوا مخبئين في الجبال. وهادشي كيدينا نهضروا على كيفاش الدوله كتعامل بصفه عامه مع الدوسي المهاجرين اللي للاسف ولاو كيستعمروا مناطق على قدها ومحتلينها وكيديروا خطر على الناس. في 2013 المغرب دار خطه باش انه يعطي اوراق الاقامه للمهاجرين، وحاليا اكثر من 50,000 مهاجر عنده الاقامه القانونيه في المغرب. وطبعا المغرب كيتخلص باش انه يدير هذا الشيء حيث موقف المهاجرين على اوروبا، ولكن مع الوضعيه الاقتصاديه ديال المغرب حتى هاد المهاجرين مع الوقت ما بقاش عاجبهم المغرب وبداو كيرجعوا لموجات الهجره ديالهم. داكشي علاش شفنا المئات مخبئين في الغابات. راه لي البوليس كيشدوا المهاجرين في الشمال ولا في المدن الكبيره وكيديروهم في كيران ديال الدوله وكيصيفطوهم من المدن بعيده في الجنوب والجنوب الشرقي بحال زاكوره تنغير الرشيديه وبن ملال. هاد الطريقه بالضبط خلات جمعيات حقوقيه بحال العصبه المغربيه لحقوق الانسان تخرج تقارير كترفض هذا الشيء وكتقول بلي هادشي كيدار بلا قانون وكيمس حريه الناس وكرامتهم اقتصاديا واجتماعيا، لان هاد الطريقه راه كتخلق مشاكل في هاد المدن اللي كيصيفطوا لهم المهاجرين، حيت هاد المدن اصلا كتعاني من البطاله والجفاف وضعف السبيطارات والمدارس، وهادشي كيخلي السكان تما كيحسوا بلي الدوله كتلوح لهم المشاكل الشمال بلاصه ما تحل لهم مشاكلهم. ثانيا وإلا بعدنا على الحدود ومشينا للجانب الثقافي والديني في المجتمع ديالنا، وبالضبط الا مشينا للموسم مولاي عبد الله امغار في اقليم جديده اللي ما بغاش يتسالى. هذا الموسم اللي كتعتبر من اكبر التجمعات في المغرب حيث كيجيو ليه اكثر من 2 مليون زائر كل عام، وفيه ارقام قياسيه بحال 134 صربه ديال الخيل واكثر من 2140 فارس كيلعبوا التبوريده. ولكن من غير الفرجه ومن غير الخيل والتبوريده اللي هي ثقافه كتعجب المغاربه، كاين واقع اللي قليل اللي هضر عليه واللي هي كيفاش كيتفاعلوا الناس مع هذا الموسم. الموسم عامر بممارسات بعيده على الدين بحال الشعوذه والبخور وذبيح العجول والحواله كتقرب للضريح باش الناس تجيب البركه ولا تبعد عليها النحس ومشاكل الزمان. وما قدمش انهم كيجيبوا الذبيحه للضريح اللي هي حرام شرعا. هادشي زاد كبر من بعد ما بانوا فيديوهات البارح وتقات العشرات ديال الزوار كيحنيو وكيبوسوا اليدين ديال واحد السيد، والاسوء انه شفنا كيفاش واحد حنا على الرجلين ديالو حيت كيقدم راسو على انه من الشرفاء اللي مكلفين بالضريح. هذا المنظر خلق واحد الصدمه كبيره عند اي واحد، وكل واحد وكيفاش حللو. من الناحيه الاجتماعيه هاد الزوار كيعتقدوا باللي الشريف عنده شي بركه، والتقبيل ديال اليد ولا الرجل هي الطريقه ديالهم باش انه يمصوا ديك البركه ويقضيو اغراضهم الشخصيه والنفسيه، باش تعرفوا ان بنادم على المصالح ديالو راه يبوس الرجلين. ولكن من الناحيه الدينيه هادشي كيتعتبر تقديس البشر وكيدخل في باب الشرك بالله، وحتى حقوقيا هادشي راه اهانه لكرامه الانسان وعبوديه واضحه كترجعنا لزمن الاقطاعيه. للاسف ملي كنوصلوا لدرجه ان واحد يتحنى على يد ورجل واحد ثاني غير حيت كيتقال عليه شريف ومول البركه، هنا خاصنا نوقفوا نسولوا فين هي الدوله وفين هي وزاره الاوقاف وفين هو القانون من هذا الشيء. كيفاش حنايا في 2026 وباقي كنشوفوا هذا المنكر وهذه العبوديه اللي من اي مرجعيه وباي منطق شفتيها ما تقدر الا تسميها عبوديه اللي فتنا بها الهنود وبنغلاديش. وهذا الشيء علاش تقال بلي الدين افيون الشعوب، حيت للاسف كاينين بعض الشلابيه كيشدوا الدين وكيعجنوه وكيستغلوا به الناس كيف بغاو. دوزو بخير.